السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا ومرحبا بمتتبعاتي الوفياء. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير إن شاء الله يا رب العالمين. كيفاش راكم مع هذا الوباء اللي يصدم علينا؟ ربي يجيب الخير إن شاء الله إن شاء الله. الشفاء العاجل كامل كامل المتتبعات إن شاء الله يا رب العالمين، وكامل الأمة الإسلامية والعربية يا رب العالمين. نقولكم صح طاحت علينا بريودا، ربي يجيب الخير إن شاء الله. إن شاء الله تكون في ميزان حسناتنا إن شاء الله يا رب العالمين. والحمد لله كما نقولوا طيحة ونوضة طيحة ونوضة. الحمد لله على كل حال. الشفاء من عند الله، كما الداء من عنده شفاء يكون من عنده. الحمد لله على كل حال. نشكركم جزيل الشكر على لي ميساج اللي كنتوا تبعتوهم لي في الخاص. يعطيكم الصحة وربي يبارك لي فيكم ويحفظكم إن شاء الله يا رب العالمين. واللي ماهيش مشتركة في القناة وكي تشوفي في لا فيديو هدية تاعي نقول لك بعثت لك شوية مقتطفات هكا باش تشوفي الوصفات اللي درتهم انا ومتتبعاتي الوفياء، ان شاء الله تكون نالت اعجابك. حبيبتي نقول لك بلي برك الا ما كيش مشتركة معنا اشتركي في القناة وتعمل فائدة ان شاء الله، وتقبل العائلة تاعنا كامل كيف كيف ان شاء الله. فعلي الجرس، ديري هذاك الجرس ديري هكا باش يلحقك كامل لي فيديو تاوعي. ما تنسونيش بلي جيم ولي كومونتير الزينه كيما عيونكم الزينين ان شاء الله يا رب العالمين. نخليكم في بعض من المقتطفات هذوما اللي درناهم مع بعض. نبقيكم بسلامه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.